إذا تريد تكتشف شخصية إنسان استمع لكلامه، كلامه يدل على شخصيته. ورد عن الإمام أمير المؤمنين علي عليه السلام: المرء مخبوء تحت طي لسانه لا تحت طي لسانه. الإنسان قيمته ليست بمظهره ولا بنسبه ولا ببلده، قيمته بكلامه بلغته، ماذا يقول، ماذا ينتج. المرء مخبوء تحت طي لسانه لا تحت طي لسانه. الكلمة تعبر عن الشخصية. إذا سمعت شخص يتكلم كلمات هادئة نزيهة منظمة، تكتشف أن شخصيته شخصية معتدلة، شخصية منتظمة، من خلال كلماته. كلماته تعبر عن شخصيته، كلماته تدل على وفرته أو إخفاقه. الكلمة مهمة في التعبير عن الشخصية. يقول الشاعر: لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم تبق إلا صورة اللحم والدم. حقيقته بقلبه وبلسانه، وإلا البقية أمر مشترك بينه وبين غيره، فلم تبق إلا صورة اللحم والدم. إذن الكلمة تعبر عن شخصية المتكلم. الكلمة الطيبة تنشر الحب، والكلمة الخبيثة تنشر الحقد والعداوة. المجتمع البشري يحتاج إلى الحب، كل إنسان يحتاج إلى لغة الحب. لغة الحب لغة فطرية في ذات الإنسان. الإنسان جبل بفطرته على أن يحب وأن يحب، يعني هو يحتاج حاجة فطرية إلى أن يشعر بلغة الحب، إلى أن يمارس لغة الحب. لغة الحب تزرع في نفسه الطمأنينة والهدوء والاستقرار، وهذه حاجة تقررها المدرسة التحليلية في علم النفس. من الحاجات الأساسية لدى الإنسان حاجته إلى الحب، يحتاج إلى أن يحب وأن يحب. الكلمة الطيبة تنشر الدفء، تنشر المحبة، تنشر السلم بين الناس. لذلك عني القرآن الكريم بالكلمة الطيبة. قال الله تبارك وتعالى: وقولوا للناس حسنا. ما قال للمسلمين والمؤمنين، للناس، كل الناس تعامل معهم بالكلمة الطيبة. وقولوا للناس حسنا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الكلمة الطيبة تقودك إلى الجنة. ورد عن الرسول محمد موجب الجنة: إطعام الطعام، إفشاء السلام، حسن الكلام. حسن الكلام يوجب لك الجنة. إطعام الطعام وإفشاء السلام وحسن الكلام. الكلمة الطيبة تنشر السلام بين الناس. لذلك لغة الجنة هي لغة السلام. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما، يعني أجواء مفعمة بالسلام والأمن والراحة. الكلمة الطيبة تنشر السلام والأمن بين المؤمنين وبين المجتمع الإنساني. لذلك اهتم القرآن جدا بالكلمة الطيبة. ورد عن الرسول صلى الله عليه وآله: أفاضلكم، من هم أفاضلنا؟ أحاسنكم أخلاقا، الموطؤون أكنافا. موطؤون أكناف يعني متواضعين.
الموطؤون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون، ينشرون الألفة والوئام بين الناس الذين يألفون ويؤلفون، بينما الكلمة